السلام عليكم، شلونكم يا اساطير؟ اليوم جبنا لكم فيديو جديد. اليوم رح نلعب لعبة جديدة. اليوم رح نلعب كوابيس صغيرة، كلياتكم اكيد بتعرفوها. الجزء الثاني هي جديد اللعبة. حابب يشوف الفيديو let's go. مشاهدة ممتعة، ما تنسونا ب like، تعليق حلو، وتتابعوا الفيديو. مشاهدة ممتعة. شو يا اساطير، رح ندخل. يلا واحدة. لعبة كتير حلوة يعني بصراحة، بس ما جربت الجزء اللي قبله انا، يعني هذا الجزء الجديد. شوفوا الجرافيك، والله القصة هي حلوة. هذولا فينا دغري نتخطى الشاشة هاي، لازم نستنى شوي. ايوه بلشنا، يلا تمام. يصير اللي يجرب اللعبة يكتب لي بالتعليق. ايوه هيك بتركض. تمام خلص نطلع من هون، نطلع من هون. شكلنا ما بنحسن نطلع من هون، لازم شو صار؟ ليش ما عم تحسن تطلع هاي؟ نطلع من هون. طيب لازم نركض وننط. تمام تعال نشوف شو في زهوي هون شي. شكله ما في شي هون. خلينا نمشي دغري. تمام لازم نوطي. ايوه لازم نوطي بهذا الزر. يعني شوي لسه مو اول مرة بنلعبها اللعبة، لسه مو متعودين على الاصرار. يلا روحي. شوفي هون بوط مين هاد؟ يلا حركي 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 بسرعة. كفو عليكي. يلا شو صاير هون؟ نط. ندفش هاي. لازم نقربها من هاي لهون ونطلع لفوق. ليش لازم نقربها كمان؟ تمام هيك تمام. خلينا نسرع شوي. الله يستر ما يطلعنا شي. يلا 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 كفو علينا، بدنا نروح فيها. لازم خلينا نقرب لهون. ايوه لازم نطلع لفوق. لازم نطلع لفوق. لازم نطلع من هون. لازم نمسك الحبل، ما بدها الحبل، عنا في الحبل. يلا تمام، نط نط كمان كمان، وصلنا. يلا حركي، شو راح يصير هون. لازم ننط لهون، نرجع شوي لورا، بعدين نسرع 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 نسرع، ويلا جيبه. سلتنا، كسر راسها المسكينة، كسر راسها. تمام. يلا اطلعي. والله اللعبة أسطورية بصراحة، لعبة أسطورية. يا أساطير اكتبوا لنا بالتعليق بدكم إياها نكفيها لآخر جزء، نخلصها كلياتها ولا شلون؟ لآخر شي. نط، حاس في شي تحت بالأرض. شغلنا لازم، والله توقعت رح يصير هالحركة. رح نجيب هذا البوت. اطلع يا حبيبنا اطلع، هات. لك لا، وين زتيناها؟ فوق. شفتوا كيف؟ يصير اكتبوا لي بالتعليق شو رأيكم باللعبة، تستاهل نكفيها لآخر شي ولا لا؟ لأنه بصراحة بتستاهل نكفيها لآخر آخر شي، نختمها ختم، نخلصها. شوف في فخ هون، في فخ، في فخ هون. يصير الما داس like تدوسونا like، حطونا شي تعليق حلو. كفو، شو هالاسطورة. لا مشكلة، لازم نقرب شوي. لازم نكبس هاي. ما مشي الحال. لازم نكبس هاي. ايوه هيك. والله انك اسطورة. روح. شكلنا بدنا ناخذ هاي كمان ولا بلاش؟ بلا، في وحدة، في وحدة بالارض. اوف، كم وحدة محطوطة، مو وحدة ولا تنتين. ما توقعت هيك راح تكون شي 3 4 6 7، ابصر قديش. 50 وحدة موجودين. نطون، اكيد رح يكون في شي تحت. شو رح يصير هون؟ شوفوا وين موجودين هن. تمام، في كثير. شوف في وحدة هنيك كمان. لازم نطلع لفوق، شكله مليان الأرض. والله. والله انها اسطورة اللعبة، والله حلوة صراحة، حلوة اللعبة من اول بداياتها هيك، اللعبة كتير حلوة والله، بتستاهل واحد يجربها اللعبة. اسمع بلشت الاصوات الغريبة العجيبة. لازم ندخل لجوا على الباب. يا بسم الله، لازم لجوا. لا لازم نطلع من الشباك كان الى النافذة. تعال تعال من هون اطلع. الله يستر. يا بسم الله. يا حبيبي بلشنا نطلع اصوات. شوي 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 شوي. والله اذا حدا شافنا راح يفرمنا فرم. والله اذا شافنا حدا راح يفرمنا فرم هلا. شكله ما في حدا. لازم نكسر هاي. بالله بهاي بدنا نكسر. بالصوف الواحد بيكسر، بيكسر بهاي. والله لازم ندورنا على شي شغلة هيك تكون ماكنة. شوفي هون في باب، في باب، تعال نروح نشوف شو في بالباب. تعال نجيب هاي. تعال يلا خديها خديها خديها. خديها. كفو عليك والله. خلص تعال تعال لا تخاف. تعال نتبع المهمة. تعال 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 بيبي. شكله خايف المسكين. هلا وقت الطفولة نروح نركض وراك. لا شو بدنا بالهاي؟ نركض وراه. روح روح الحقيه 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 احسن ما يفركها. والله شغلته راح يجونا هلا. يا خيو شوي شوي. شكلهم هدول خالصين. شكلهم خالصين هدول. يلا يلا بنساعد بعض، بنساعد بعض للهروب. يلا كفو علينا والله. شفتوا كيف التعاون؟ شفتوا التعاون شو بيساوي؟ الله يستر الله يستر، مش راح يطلع لنا فوق. تعال ساعدها ساعدها ساعدها، بدش الشنتايد، ساعدها. بس تعالوا. يا وين المفتاح؟ شوف المفتاح وينه. لكن مفتاح هون، لازم نساوي لنا شي قصة، لازم ندور. شو بدنا نعمل؟ لازم ننزل من هون، يمكن نجيب شو اسمه، لازم نجيب لنا الشغلة مشان نحسن نفتلها لهديك. ليكو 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 بإيده لهاي. والله يستر، الله يستر. الله يستر. خلاص تمام، خدي هاي والله معنا. لا لا ما صار شي. لا خديها خديها، مو تزتيها. يعني الحلال اذا جيران هون. يلا زتت له، شكله هو راح شكلنا راح نساعده ولا ما بدها؟ ما بدها، لا بدها. يلا يلا شلون؟ يلا ليك كبست الزر. ليش ما عم بحسن اكبس الزر؟ ايوه لازم نطلع من هون. شو هالذكاء، لازم نطلع من هون. جبنا المفتاح، طيب جيبتك. يلا تعالوا تعالوا. نفتح الدرج. هاتي. تمام. يلا اطلع اطلعي. يلا اطلع اطلع اطلع. حركوا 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 بسرعة. والله ما صار شي. الله يستر شو اللي جاي. شو في اجرين، في اجرين شخص كأنه في حدا. شكلنا لازم نجيب الصندوق، لازم نجيب الصندوق. لا لا ما لازم نطلع لفوق، لازم نسحب الصندوق. تمام لهون ما عم نحسن اكتر من هيك. لا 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 لازم هذا شغلته ما بحسن يطلع الا حتى نكون نحن وياه. شوفي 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 صوت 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 في صوت. الله يستر الله يستر الله يستر. الله يستر. ولا ومتنا متنا متنا، لازم نطلع من هنيك. واحد من هنيك بيروح. يلا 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 شوي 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 شوي. الله يستر الله يستر الله يستر. يلا تعال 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 من هون، تعال من هون. والله إذا شافنا راح يجلدنا. شافنا شافنا، اهرب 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 اهرب. لازم نركض لازم نركض لازم نركض نركض نركض. الله يستر. ولا شو صيب هذا. لازم نتخبى هنيك، لازم نركض ونتخبى بالهديك الثاني. كيف صابني؟ شو هال aim اللي عنده؟ كيف صابني لك من ورا الهاي؟ الله يستر. لازم نتخبى هون. اهرب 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 اهرب. الله يستر. تعال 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 تعال. انزل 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 انزل. عدو عدو هون. الله يروح يجددنا هلا. احنا شو دخلنا على البيت؟ يلا حبيبي يلا يلا. الله يستر. هدي هدي هدي. هدي calm calm. هدي هدي شوي شوي. شوي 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 شوي. شوي شوي. الله يستر. الحمد لله ما شافنا. والله إذا شافنا رح يجلدنا. لازم ننزل بالحفرة، لازم ننزل بالحفرة. اهرب. ولو ولو شلون جابني. ما شايفنا. لازم نمشي، لازم نمشي، لازم نمشي، لازم نسرع شوي. ولو شافني يا اخي، شلون عم يشوفنا؟ لازم نبعد عن الضوء، لازم نبعد عن الضوء شوي شوي. عادي عادي، هون ما بيشوفنا. والله الايد عم بترج شوي شوي، بس هلا هون ننطر، هون هون نستنى شوي، استنى شوي، لازم نستنى شوي عبال ما يستكشف الوضع هون وما يلاقي شي. اجا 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 اجا. اجا، يلا هرب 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 يا حبيبي، اهرب اهرب. انفض بريشنا، انفض بريشنا بسرعة. والله هذا قصته قصة. الله يستر شوي شوي، يكون موجود معنا، ما يكون موجود فوق معنا. خلينا نسرع شوي. خلينا نسرع شوي. يلا تمام تمام تمام. تعال تعال سعيدة. كفو عليك والله، والله انك اسطورة. الصديق وقت الضيق. لازم نقرب يا حبيبي. هو هون، هو هون، هو هون، هو هون، هو هون. ويلي صابني. شو هال aim تبعه؟ شو هال aim الاسطوري تبعه؟ إيه لازم نسرع شوي، لازم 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 ننزل بسرعة لورا الصندوق. يلا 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 يلا. انا متت، انا متت، متت. تأخرت، تأخرت بالطلعة. ليش هيك تأخرت بالطلعة؟ يلا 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 بسرعة بسرعة لازم. انطر انطر انطر. والله راح يجلدنا اذا شافنا. لك لازم توطي يا حبيبي، لازم توطي. هذا عنده aim اسطوري. يلا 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 يلا. عم يخرطش، عم يخرطش. والله انك اسطورة جابه. هرب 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 هرب. ويلي ويلي ويلي، اهرب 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 اهرب. يلا انزلي انزلي انزلي. يلا يلا تخبوا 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 هون، تخبوا هون، تخبوا هون. لك شوفوا هذا مو مصلي على النبي، هذا جاي يجلد بس. يلا حبيبي يلا يلا. دور ما راح تلاقينا. شوفها معصب. يلا نزلتوا بالوحل. لازم نطلع لفوق اجباري. هون هون لازم نستنى شوي، لازم نروح لهنيك. لا شاف، معقولة كل هيك؟ لازم نحن نقرب شوي صغيرة بعدين نسوي هالحركة. خلص عاد هون. كيف شافني من تحت اللاي؟ شو هالعيون تبعه مثل الصقر. لازم شوي شوي، لازم استنى، نصبر هون، نصبر هون، لازم نصبر هون، لازم نصبر هون. هلا هلا لازم نمشي. لازم نصبر، لازم نمشي هاي كلها. هذا لحقنا لحقنا يعني. تمام تمام، خلينا نطلع لفوق. ندي. اطلع اطلع اطلع. شو صار مع هاي؟ تعال. والله كنا انجلدنا. يلا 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 يلا، من هون من هون الطريق. هدول الطيور شو قصتن؟ بس نستنى، لازم لازم كيف جابني؟ لازم نتخبى ورا الهاي، لازم نتخبى وراها. شوي شوي، بالهدا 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 بالهدا. هو المشكلة رح يشوفنا، رح يشوفنا يعني. دخلنا، يلا يلا يلا. اقفل اقفل الباب. تعال هات هات. يلا يلا تعال تعال. اطلعوا. ايوه اجلده اجلده مثل ما عم بيجلدنا صار الله من اول ال game. خلص انجلد، تربى ما يقرب تاني مرة. شو؟ يلا يلا اطلعوا اطلعوا من هون. يلا يلا خلينا ندفش على هاي، ندفش الباب. شكلنا بدنا نروح على جزيرة تانية. شكلنا راح نروح على منطقة تانية. شكلنا نروح منطقة تانية. يا أساطير أنا هون وراح أنهي الفيديو مشان كتير طويلة مبينة علي القصة. إذا عجبتكم القصة، عجبتكم اللعبة، ما تنسونا ب like، تعليق حلو. إن شاء الله راح نسوي لكم جزء تاني إذا شفت فيه تفاؤل بالتعليقات والتعليقات إن شاء الله. وهلا بنشوفكم بخير وضلوا بخير، والسلام عليكم.